تركمانستان. السلام عليكم. باكستان السلام عليكم. يا رجل قولون شغل منافقين على الخليل سعيدي. اهلا وسهلا. تركمانستان इनको जरा बुलाएं, इनको कहें जरा दुआ. اللهم يا هادي المؤمنين يا رحمن المؤمنين كل صراط العاصر يا قلبي أجلنا بارك اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا شر اللهم تولى من الظالمين. يا عزيز يا الله. تركمانستان تركمن إيران. أنا من إيران، هم من تركمانستان. أنت تركمانستان؟ تركمانستان. الحمد لله. تقبل الله. تقبل الله. حياك الله. اللهم تقبل. شلون الاشخاص